غير ما تخلعوش، غير انايا كل ما كنعس كل ما وجهي كيصبح اكثر واكثر بالحموريه وب les taches. شوف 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 شوفوا les amis، كاع ما كيسحاب لي يبان في الكاميرا. دابا فقت من النعاس عاد مازال داكشي كيتفرقع عليا. عرفتو راه واحد stress اللي ستريسيتو، راه كنت عارفه يخرج ليا ماشي هو هذاك، كنت عارفه، كنت عارف اصلا. ملي تستريس تعصبت، une fois 5 دقائق برت ولا نقول لهم، قلت لهم هاد الاعصاب هادو غادي يخرجوا مني شي حاجه ماشي هي هذيك، ماشي normal، ماشي normal، ماشي normal. شوف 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 الوجه، شوف. الله يسر وصافي، الله يدير لي شي تاويل الخير وصافي. ما كنتش باغي وجهي زعما الا وجهي، كنقول الحمد لله الوجهيه ديالنا هو مستقبلنا، هو خدمتنا، هو كل شيء، ولكن الا مكتب ربي شي حاجه راه يكتبها ليا، ما عندي ما ندير. مع العلم قلت لكم اليوم ولا البارح ولا غدا ولا بعدو كاين غير الحوايج زوينين، يعني ميساهل. عرفتوا واحد الاحساس راه ما يمكنش انك غادي وما كتشوفش والو، غير الضبابه، غير الضبابه. دابا نمشي نسوق، obligé عليا، واخا نمشي نسوق بشويه ولا نرتاح في الطوموبيل واحد 10 دقائق اخرى بد ما عيني تحلو عاد باش نمشي، حيت مازال تابعني الطوموبيل. خاصني نمشي مع ال W صافي قربت تسالي، ماشي قربت تسالي، خاصني نعاود واحد الورقه واحده اخرى باش ناخذ ال matriculation، وباغي ناخذ شي matriculation زوين، يكون زوين زعما، شي matricule يكون مميز، ما يكونش matricule عادي. صافي دابا لقيتوني غادي نقاد هاد اللعيبه ديال الطوموبيل ان شاء الله. صافي ومن موراها عندي شلا ما يدار، بزاف د الحوايج. عرفتي ملي كتكون كدير دوك الحوايج اللي انت ناوي ديرهم بحب وكديرهم وانت مستريسي، اخيب حاجه. عندي بزاف د الحوايج كنديرهم وانا كيفرحوا قسما بالله. دابا نشاركهم معكم. تخيلوا عندي واحد اللعيبه ديال ماما مازال ما صورتهاش. المهم بزاف د الحوايج كيفرحوا، ولكن الحمد لله على كل حال. عارف مني ربي كيعطيك كاع النعم وانت كتقلب على المشاكل، هذا هو النتيجه، هو هذا. هذه تكون بزاف المرات تعصبنا وعادي، وكي فهمتي كيدوز الحياه، كتقول وا التعصيبه دازت على شي حاجه كتستاهل. mais انت عندك الحياه كتضحك لك وربي كيعطيك وتعصب ولا الناس يعصبوك بحال هكا، هذا ما يمكنش، هذا لا يمكن، هذا ما يمكنش هادشي هذا. انا دابا حالتي كنشوفها كنتصدم في راسي، قسما بالله، قسما بالله لما كنتصدم في راسي. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. يا ربي شافيني ويشافيكم كاملين. وسمحوا لي على هذا dérangement ولا على هذا الشيء اللي كنشارك معكم، mais عادي، c'est normal. كيف ما كاين زوين كاين الخايب، حيت مازال جاي الزوين. ما يمكنش يكون غير الزوين دائما، ضروري من شويه الخايب واللي هو هذا. شوف الاعصاب فين كيقدروا يوصلوكم، ها تعصبوا وديروا المزيان. كل ما كديروا المزيان كل ما هذه النتيجه. انا كنقول لكم كل ما درتي زوين، كل ما عطيتي اكثر، كل ما عطيتي اللي عندك، هذه هي النتيجه. بزاف كيوصلوا لي الاسئله والميساجات، ما يمكنش، غادي ضروري نقول لكم واش نتوما اللي تجاوبوا واش normal هادشي اللي كتشوفوه، انني انا مريض وانسان واحد اخر عايش الحياه normal وكيتخبى حكا على ود الخدمه، ما الخدمه وانستغرام وانستغرام انستغرام public. حنا درنا public، خص يكون public في كل شيء ماشي غير في الزوين. ما يمكنش، كنضحك على راسي. شوف راه فمي بيض، مازال ما وكلش من الفطور. ماشي normal هذا. انا ما يمكنش، انا والله ما يمكن قسما بالله. انسكت احسن، بركه. كل شيء الناس كيشوفوا، الناس عارفين وفاهمين، ما يحتاج انني نبرر ولا نقول شي حاجه، ما يحتاج. والمشكله اللي زيدكم الصدمه ولا ما نقدرش نقول لكم هو انني دابا فين كنت وشنو كنت موجد وشنو كنت فرحان وشنو السعاده اللي انا كنت فيها. لا يمكن، لا يمكن. انا متاكد واحد النهار غنصدمكم كاملين مني غادي نعاود حياتي، غتصدموا كاملين. vraiment حياتي ماشي بحال اي حياه، حياتي كلها دراما وكلها فيها بزاف ديال الحوايج قسما بالله، وتستاهل تكون في السوشيال ميديا، حيت حياه كتعطي عبره للناس وكتعطي بزاف ديال الحوايج اللي يستافدوا منهم الناس، حيت اللي داز عليا ولا اللي كيدوز عليا حتى دابا ماشي ساهل، vraiment ماشي ساهل. الحمد لله على كل حال، ربي معنا والله يقدرنا ندوزو من بزاف المراحل ونشارك معكم لحظات كاملين ديال حياتي، زوينين خايبين كيف ما كانوا، لان خير انستغرام داير عليا بزاف، ماشي خير عادي. الحمد لله، هذا انستغرام هو اللي خرجني من بزاف ديال المحاين، بزاف بزاف. ومني كنقول الخير ديال الانستغرام زعما خير سابق عليا هو. المتابعين ديالي والناس اللي كيبغيوني، الناس اللي متبعيني، عطاوني بزاف ديال l'énergie، هما اللي خرجوني من محاين صعيبه. انا دزت من مرحلة خايبة في حياتي، لانني كنت بعت ال restaurant ديالي وكنت تفارقت مع خوتي وكنت بزاف المشاكل كانوا عندي اللي هما معنويين ماشي ماديين. هو زعما اللي خرجني منهم انني كنلقى حب الناس، وليت كنلقى ميساجات، وليت كنخرج من واحد القوقعه، واحد الاكتئاب كنت فيه خايب. هو السبب اللي خرجني وخلاني نكون انا دابا هكا، وانني نوصل لهذا العدد المتابعين، وانني نكون بزاف ديال الحوايج زوينين نديرهم، وان محبة الناس بزاف بزاف vraiment كبيره. الحمد لله على هذه النعمة هذه. وهذا هو القصد ديالي اللي ملي كنقول لكم راه خير انستغرام vraiment زعما كان كبير عليا، حيتاش داواني من بزاف ديال الحوايج الحمد لله. ومحبتكم كل ما كتزيد، كل ما الحوايج زوينين كيزيدوا في الحياه، والحياة كتعطيني باش ندير بزاف ديال الحوايج.